سلام، نتمنى تكونوا بخير مزيان. نهاية اسبوع موفق ان شاء الله. هنا عندي لكم هنا اليوم salade ديال الرز، هي درت فيها الفرماج. بعد ما سلقت الرز درت معاه الفرماج مقطع، فلفله ملونة خضراء وحمراء، ال maïs، thon، وغنزيد عليهم المايونيز، ودرت معاه شوية الربيع. وعندي هنايا salade اخرى هي غادي نديرها متنوعة. ها هو عندي هنايا الحوت الابيض بعد ما شربتو شوية ثومه وملحه وبزار وزويته العود وربيع. عندي هنا ال saumon، شوية ديال tomates cerises، fromage mozzarella، شوية ديال charcuterie والكاشير. انا داكشي اللي متواجد عندي غنعمر به اليوم ال salade. والخس هو قطعته عشوائيا، يعني ماشي قطعته كل واحد على حسب شنو بغا، انا قطعته كبير. من بعد غادي نزيد عليه شوية زين، نزيد عليه شوية.